السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نلقاكم فيديو تاعي في أحسن الأحوال، إن شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. شوفوا تسمعوا ال son تاع الموجة. أنايا والله غير درتها exprès اليوم، قلت مادامني عند البحر لازم نسمعكم الموجة، بعد au moins شوية الراحة النفسية، هرمون البحر، هرمون البحر يمد هرمون السعادة. هذه هنايا صبحنا مع الصباح مع ال ménage وتنقيات. شايفين هنايا دار اختي، مازلت في دار اختي. صبحت مع ال ménage مع الاخرى، انا قلت لها نقي، الاخرى انت ديري الفطور، هي كانت توجد الفطور. هذه هي، وانا قلت لها نمسح لك، فوتوا على الحالة. غير وين يشوف حمد ماشي ما سيق حتى سيق الله الله، غير وين يشوف حمد اختي مقلقين، غير باه نجمعوا نشيخوا شوية مع الدراري صغار وكاع راكم شايفين. هيا هذه هي مع بعد ما كملنا ménage تاعنا وكاع، راك تشوفهم الناس والحنا مع ال ménage مع الاخر. هذه هي حاجة خفيفة غير انسان. من بعدك فطرنا، راك تشوف هذا هو الفطور تاعنا. كم اختي كتوجد، دخلت عندها الكوزينة. هذه هي، هذا هو فطورنا. هنديه شحال توحشت، تعرفوا شحال عندي ما كليتهاش. عندنا شوية سلطة، هنا كتوجد شوية زيتون مع الفريت وكاع. الله يدومها نعمه، الله يخلف عليهم ويجعل شي بركة. هذه هي. من بعد هنا كنا رايحين للبحر على العشية كاع، رحنا ما رحناش بكري، رحنا حتى مع العشية. هذه هي. هنا راك تشوفوا تونس الجزائر. نديكم دور انا والله ما نسمح فيكم، والله ما نسمح. هاك تشوفوا، وهنا يرتفع هرمون السعادة ويهبط هرمون الاكتئاب. شوف هنايا كنا صاير، هنا كنا وصلنا déjà ماهوش بعيد بزاف، كاع maximum 2 كيلو هكا مع بعض. روعة la plage تاع اليوم ثاني روعة شباب. بصح واش هي كان شوية بارد، ما كان شوية بارد، أنا ما نجمش كاع ندخل لها، دخلوا غير دراري. غير من الحرقة من اسبانيا direct، غير تزلقي تجي في اسبانيا. حنا كنا رايحين stationner parking. هذه هي. انا غير ما نبغيش نخليكم، ما نخليكمش تضيقوا، défoulez خير من اللي تقعدوا في الدار. او مثلا ما رحت ما رحتوش بعد au moins نخرجكم انا شوية. هذه هي. هيا هنايا قعدت انا والله لا قعدت غير هنا في الرملة نخبش كي القطط الصغار. هذه وانا كانوا الدراري يعوموا وحنا قعدنا مقابلينهم، مش بزاف كان قريب déjà. حنا قلت لك من هودنا retard بزاف. هنايا قلت لكم غير هنا غير تزلقي اسبانيا، غير تزلقي شوية في المسبانيا. اي هنايا نخليكم تهلوا في رواحكم، حنا كنا مشورين. الى ملتقى اخر، j'aime و commentaire يرحم لكم الوالدين تاعكم. تهلوا في رواحكم، تصبحوا على خير، bye bye.